مرحبا بالجميع. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع. زغرتي يا دزاير شعبك مازالو لاباس، رفدي راسك وافتخري به في وسط الجناس. ولادك اللي سكتوا سنين ما قبلوش يشوفوك ضحوكه بين الناس، خرجوا هضروا ما خافوا ضرب ما خافوا حباس. ولادك اللي قالوا عليهم ساكتين بدلوا الحقره قابلين، اليوم بينوا لك يا دزاير باللي ما راهمش راقدين، راهم واعيين وللظلم رافضين. ولادك اللي قالوا عليهم انانيين اليوم شفناهم متحدين مع بعضهم واقفين، خرجوا بالملايين ما يحكموش فينا سراقين، مور الكواليس مخبيين ورشحوا لنا رئيس مريض حكم 20 وحابينه يزيد 5 سنين. خلوه يهدر، خلوه يخير، خلوه على رايو يعبر، ياك ما خسر ما كسر، ما طلب موال الدنيا ما طلب قصر، برك ما حبش يحكم فيه كادر، رئيس مسكين ماشي جايب خبر، تلعب به عصابة المنكر، مادام خليتوه يخرج خلوه يكمل للأخر، خلوه يهدر، خلوه يخير. الشهدية دزاير باللي قطعوا عليهم الانترنت، هدوهم وخوفوهم بالازمات، حبوا ينتوهم مئات الحكايات، هذاك سرق هذاك حرق هذاك مات، حرضوا حتى الائمة اللي في الجوامع والصحفي اللي موالف يجري مرجيحه ولا ماشي سامع، بصح شعبك اللي سنين وفي بلادو ضايع ما رضخش. شتي يا دزاير شعبك شحال ضايع. ما عندناش problème مع بوتفليقه، يقعد مريض ربي يشفيه، ما راحش نشكره ما راحش نقطع ونطيح عليه، اذا دار وطلع البلاد بارك الله فيه، واذا غرقها ربي يسامحه ويهديه، بصح باش يترشح للمرة الخامسة الشعب ما راحش يخليه، ما راحش يقبل به، 20 سنة تكفيه. خلوه يهدر، خلوه يخير، خلوه على رايو يعبر، ياك ما خسر ما كسر، ما طلب موال الدنيا ما طلب قصر، برك ما حبش يحكم فيه كادر، رئيس مسكين ماشي جايب خبر، تلعب به عصابة المنكر، مادام خليتوه يخرج خلوه يكمل حتى للأخر، خلوه يهدر، خلوه يخير. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك.